أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه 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 فويل للقاسية قلوبهم فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء. الله نزل أحسن الحديث الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يضلل الله فما له من هاد أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب سوء العذاب يوم القيامة سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون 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 ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل فيه شركاء
ورجلا سلما لرجل ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا هل يستويان مثلا الحمد لله الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون بل أكثرهم لا يعلمون إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون عند ربكم تختصمون عند ربكم تختصمون صدق الله العظيم صدق الله